السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير، نتمنىكم بخير ان شاء الله يا ربي، في صحة جيده. اليوم الضيافة درتها عند واحد الدريه، اختي جات من كازا وجيت دابا عندها، جبتها ليها. بقاو معايا في المقادير. السلام البنات، انا اليوم غندير معكم التريد. عندي التريد، عندي هنا كيلو ديال الفينو الحرش وكيلو ديال ال force، وغنحتاج الملحه القياس اللي غادا تملح ليا 2 كيلو، وغنحتاج الماء غير من الروبيني، ما سخون ما والو، وغنحتاج واحد الضامه ديال الزعفران غنديرها هنا وغنعجنها. كتجي زوينه، كتجي بنتها زوينة في التريد، في العجينة كديرها غير في التريد. انا كاين اللي كيدير المساخن، كاين اللي كيدير راس الحانوت، كله شنو كيدير. بسم الله، انا غنبدا نعجن. بعد ما دلكتها وكملتها، غندهنها بالزيت. غندهنها بالزيت صافي، وغنغطيها بميكا ونخليها ترتاح شوية، ومن بعد نرجع معكم. هانتوما من بعد ما ارتاحت لي العجينة غادي نشدها ونلولبها ونديرها في الطاوه، تخليها ترتاح شوية ثاني. هانتوما نبدا نلولو فيها، كتلولبوا على حسب المقله اللي عندكم، كبيرة ولا صغيرة على حساب. انا عندي مقلة كبيرة غنلولبها على هذا الشكل هكا صافي، نحطها في الطاوه حتى ترتاح ومن بعد نرجع معكم. هانتوما بعد ما ارتاحت لي العجينة، انا دابا بديت كنطيب، غنقرص هذه. هذه هكا. صافي كنستمر على هكا حتى كنكمل هادشي كامل اللي عندي، ومن بعد نرجع معكم. ها نتوما البنات، من بعد ما كملت التريد في الطياب، هاني قطعته بالمقص، شي كيجي خيوط هكا، كنلويه بحال هكا، كنلويه وكنقطعو بالمقص صافي، كيجي على هذا الشكل. المهم انا غنخليكم مع امي، غتعطيكم المقادير ديال التريد ديال المرقه. السلام عليكم. بالنسبة للمرقه ديال التريد كنحتاجوا لها الدجاج طاير فيه 2 كيلو حتى 3 حسب الناس، وهنايا كنحتاج البزار، سكينجبير، دامه الزعفران، الخرقوم البلدي، الملحة، بصله مشلضه، قزبر، شوية الماء. ندير القامة نخلطها بحال هكا مع الماء، بصله، باش كيجي الدجاج بنين. ديري ليه القامة بحال هكا وتعمريها بيه، وعاد من بعد ديري المرقه في الطنجره اللي غادي تديرها. بسم الله. ها هو الفروج ديالنا كندير فيه البصله، ندير هنا في الجناب، قبيطه ديال القزبر ضروري باش كيعطي ديك النسمه. كنشد ليها رجلي بحال هكا، كنشرب ديك القامة، كتخلي واحد الساعة ولا على ما وجدتي وبديت كيشرب ديك القامة ديالو. من بعد قليت الصدر ديالو موس. ندير البصله القرمه ديالو. اليوم اللي غادي نبرد في الطنجره نرجع معكم ان شاء الله. يا بسم الله. بعد ما ترقد لينا الدجاج غندير البصله هي الاولى، شوية الاخر، نزيد شوية اليقامه، نزيد شوية اليقامه، كنجيب خرقوم بلدي، البزار، الزيت البلدية، شوية من الزيت الرومية، ملحة. نهز الفروج ديالي نديرو هنا، نديرو هنا الصدر ديالو، المرقه ديالو، صافي. غنحطو فوق البوطه يتشحر. ها هو بعد ما تشحر واحد كويس تاع الماء. دابا انا غنبلو الماء طيب ونرجع معاكم ان شاء الله. يعني دابا بعد ما طاب الفروج انا جبدته غنديرو في الفران يتحمر. الطنجره ديالنا كتغلي، غنرمي فيها العدس. بسم الله. نزيد البصله اللي بقات، نخلي القويله، نزيد الحلبة بعد ما سلقتها، بسم الله. نرمي الثومه، قبيضه القزبر، بسم الله. هاد التريد ديالنا بعد ما طاب حنا كنسقو فيه، ريحه طالعه على الزينات. هي مريم ناصبه نيت داكشي، بصحتكم. الفرج بعد ما حمرناه غنزوقوه بالعدس. ولا ما درتو هذاك الشيء الاخر اللي بعد ما كملنا هاد السقيه ديالنا حنا زوقناه بالصحة والراحة. نتمنى يعجبكم ان شاء الله يا ربي. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.